راه قالوا لكم من الاولين الاخر تفدى واصحاب المناشف والمسطيرات بغيكم اوروبي لا تقبل عليكم. والله ما نكذب عليكم بالله، راه غتبقى نفس السيناريو كيبقى يتعاود لك في حياتك، نفس السيناريو. اللهم تجينا تقد تغير حياتك. جوج كلمات، شنو توعد المواطنين في هذا الشيء ديال الاسعار اللي كيقولوا العافية تاعنا؟ جوج كلمات. احنا قايمين بالواجب ديالنا، المراقبة ثم المراقبه، وكذلك ادخال بعض المسائل اللي غادي تخلي انه الثمن ديال اللحوم يهبط. ونتمنى الله تا هو يصيب معنا شوية بشوية ديال الشتاء ان شاء الله، والله يرحم. الله يا ربي، امين. احنا حتى كيطنزوا على المغاربة بالله. الشي ماشي انا اللي في الطاليان اللي في الغربه، الناس اللي في المغرب هما اللي في الغربه. مني ولات المعيشة ديال المغرب بحال المعيشة ديال اوروبا، ولكن الخلصة ماشي بحال بحال. اللي ولات بطاطا ب 240، مطيشه 260، اللحم، كلشي غالي. اش بقى من والخلصه؟ الناس كيتخلصوا 2000 درهم الشهر وهز عائله. راه ما غيحس بالناس اللي ما عندهمش غير اللي ما عندوش، راه ما غيحسوش بهم الناس اللي عندهم، فهمتي؟ هما ما عارفينش راه المعيشة وغلا الاسعار. دابا اللي بغيت نشوف ان شفت هاد المشاهير وهاد المؤثرين، حتى واحد ما دوا على غلاء الاسعار باش نكونوا متفاهمين، حتى واحد. انا دويت على هاد القضيه. ودابا انت كتفرج، دير partage الفيديو. علاش كتنشروا هاد التفاهه؟ علاش دابا هادشي دابا اللي بنادم كيدوي، ما كاينش واحد دوى على هادشي ديال الغلاء ديال الاسعار. دابا غندوي على واحد القضية اللي مهمة مزيان. واش الدراري، واش هنا ولات بطاطا ديال اوروبا بحال الثمن ديال المغرب، ولكن بنادم هنا كيتخلص مزيان وتما ما كيتخلصش مزيان؟ شنو بقى؟ ما بقى والو حق الله. علاش نقول لكم الدراري، هذوك صحاب المناشف ودوك اللي ما الهبل ودوك اللي ما دايرين التوزه، راه ابسط حاجه، راه اسهل حاجة هي بنادم يقلب على كيفاش يخرج من هذيك البلاد باش يصوفي راسو. حيت علاش نقول صحاب المناشف؟ دابا واحد داير motif راه يعاود يدير نفس ال motif ويعاود يرجع.